اي واحد كيتمنى انه يكون داخل هذه المجموعة الكبيرة ويتنادى ليه المنتخب الوطني. هذا شرف ليا في انني نكون عن حسن ظن الناخب الوطني والجمهور المغربي، وانا جد سعيد انني هنايا، ونتمنى ان شاء الله اننا نقدم الاضافة. والحمد لله الاستعدادات تمر في اجواء جيدة. هاد المباريات هادو اللي غادي نستضيفوا فيهم انغولا موريتانيا هي مباراة تحضيرية، في نفس الوقت اننا خصنا نوقفوا على الخصوصيات اللي كانت ناقصانا في المباريات السابقة، ونوجدوا au même temps المباريات ديال التصفيات وكاس افريقيا اللي غتنظم في المغرب. اما بخصوص استقبال اللاعبين، ماشي شي واحد اللي غريب، كنت غبت واحد المدة، ولكن الحمد لله انا وسط هذه المجموعة، ونتمنى ان شاء الله انا نحافظ على هذا المركز ديالي هنايا، وان شاء الله نقدم الاضافة ان شاء الله. قميص الوطني كما كيعرف الجميع انه كتمثل الدولة على قدها، ان خصك تكون قد المسؤولية. نتمنى ان شاء الله انني نكون قدها ونفرحوا الشعب المغربي ان شاء الله يا ربي. والرسالة ديال الجمهور، انا ما يحتاجش انا نوجهوا ليه رسالة. الجمهور المغربي وجمهور عاشق ديال كره القدم، نتمنى ان شاء الله انا نفرحوه في اقرب وقت ان شاء الله.